ازيكم يا شباب، معكم عبد الرحمن محمد، والنهارده انا هشرح سبستانس بينتر. ناس كتير كانت بتسألني عن السمارت ماتيريال اللي بستخدمها في شغلي، وفي الفيديو ده هنشوف ازاي نقدر نعمل سمارت ماتيريال زي دي. هسيب لينك في الديسكريبشن تقدروا تنزلوا منه الموديل ده والمابز بتاعته. اللي انا هعمله بالظبط هيبقى كالاتي: احنا هنعمل مع بعض الماتيريال الحديد، وبعد كده هنعمل الخشب، وكمان هنعمل الماتيريال دي، وهنعمل ديتيلنج للسكوب. فيلا بينا نبدأ. انا هروح للسبستانس بينتر وهعمل فايل ونيو، وهجيب الموديل بتاعنا. هسيب كل حاجة زي ما هي وهضغط اوكي. قبل ما نعمل اي حاجة طبعا في سبستانس بينتر لازم نعمل بيك للتكتشرز، وهنا انا سبت في اللينك التكتشرز بتاعت البروجكت الاصلي. تعالوا نشوفها كده مع بعض. زي ما انتم شايفين هنا دي التكتشرز اللي اتعمل لها بيك من البروجكت الاصلي. هعمل سيلكت لكل التكتشرز طبعا ما عدا الموديل، وهاخدهم كده واحطهم في سبستانس بينتر. هضغط على اول واحده واجي لتحت خالص كده وانا ضاغط شيفت كده كده. عملت سيلكت ليهم كلهم، وهعمل امبورت از تكتشرز، وطبعا في البروجكت زي ما انتم شايفين احنا عندنا 3 تكتشر ست للبارل اللي هي الحديد هنا، والبادي اللي هو المفروض ان هو يبقى خشب، والسكوب. وموجود برضو تحت هنا زي ما انتم شايفين كده التكتشرز بتاعتهم، يعني دي مثلا للبادي، ودي للسكوب، ودي للبارل. كل اللي انا هعمله بالظبط ان هاجي على السكوب مثلا وهاخد التكتشرز بتاعته واحطها في التكتشرز اللي اتعمل لها بيك. فلو انا جيت كده اجرب وحطيت التكتشرز، نبدأ بالنورمالز في السكوب كده زي ما انتم شايفين، والبوزيشن اللي هو ده احطها على البوزيشن هنا. وعندنا برضو الور سبيس نورمال اعتقد دي، والامبيانت اوكلوجن، والكيرفيتشر. زي ما انتم شايفين كده التكتشرز شغاله مع السكوب. هاجي على كل تكتشر سيت وهبتدي ان انا احط المابس بتاعته عشان تشتغل معاه. تمام، زي ما انتم شايفين كده التكتشرز شغاله مع كل تكتشر سيت وكل حاجه تمام. اللي انا عملته هنا بالظبط اني عملت اكسبورت للتكتشرز، فاي حد يقدر يستخدمها هنا بدل ما تعملوا بيك كده. التكتشرز معمول لها بيك على طول ونقدر نبتدي نشتغل على طول. كنت عايز اني اعمل ابلود للبروجكت نفسه، بس قلت ممكن حد يبقى شغال بفيرجن تاني فما يشتغلش مع البروجكت او يحصل مشاكل. بس كده احنا تمام، كده احنا نقدر نبتدي نشتغل. اول حاجه اعملها هي الميتال. فانا هاجي كده على لايرز، طبعا امسح اول لاير ده اللي بيبقى موجود دايما. واول حاجه انا هعملها هو طبعا البيس لاير. هعمل فيل لاير وهسميه بيس، وهاجي على اللاير ده وهخليه ميتاليك حاجه زي كده مثلا، مش للاخر، يعني مثلا 0.9. تمام. وبالنسبه للرفنس اخليه حاجه زي كده مثلا 0.4. وبالنسبه للكولر هيبقى دارك كولر حاجه زي كده مثلا. تمام، حاجه في الرينج ده كده. اعتقد دي بدايه حلوه. طبعا الماتيريال دي هتبقى معقده جدا وفيها ديتيلز كتير، ومفروض ان يبقى فيها كولر فاريشن كتير. فهعمل اد في اللاير، واللاير ده هيبقى فاريشن، هيبقى كولر فاريشن. وطبعا في الكولر في اللاير ده هحتاج بس يبقى فيه كولر، وهخلي اللون بتاعه داركر حبة عن البيس حاجة زي كده مثلا. تمام كده مثلا.
بحيث ان هو يبقى داركر عن البيس. وهديله بلاك ماسك، وهدي البلاك ماسك ده فيل. واعتقد انا هحتاج الجرانش ماب، او ممكن تمام جرانش ماب. في هنا جرانش ماب 2. تمام. وزي ما انتم شايفين كده في فاريشن للسيرفيس، بس طبعا اول ما بضيف color variation لاير للcolor variation لازما اللاير ده الاوباسيتي بتاعته تبقى قليله. فهاجي على الاوباسيتي بتاعت اللاير طبعا وانا في البيس color، وهخليها حاجه زي مثلا 30. فده يدينا color variation بس مش ظاهر قوي، حاجه بسيطه كده. تمام. ممكن اخلي المود بتاعه مالتيبلاي، ما فرقتش جدا. تمام. ده بالنسبه لاول لاير. انا هعمل كذا لاير للفاريشن، وده هيبقى اول واحد. خلونا نعمل اد كمان لاير في اللاير، وهخلي ده color variation 2. طبعا زي اللي قبله هخليه للكولر بس، وهخلي الكولر بتاعه مختلف حبة عن الباقيين، حاجة زي كده. تمام زي كده مثلا. وهديله بلاك ماسك، والبلاك ماسك ده هياخد جنريتور، والجنريتور هيبقى ماسك اديتور. خلينا نشوف الماسك اديتور ده بيعمل ايه في الماسك. انا هضغط الت وهاجي على الماسك كده. زي ما انتم شايفين هو بيشتغل على الحواف. بالنسبه للكالر فاريشن الاول انا كنت عايزه ياثر على السيرفس، فعشان كده حطيت له فيل فبقى مأثر على السيرفس. اما بالنسبه للكالر فاريشن التاني هيبقى مأثر على الحواف زي ما انتم شايفين كده. تمام. عايز بس اجي على اللاير ده وهاجي على الماسك اديتور، وبالنسبه للتكتشرز بتاعته انا هديله جرانج ماب برضو. قول مثلا من هنا جرانج ماب 8 مثلا. تمام. فرقت في الماسك. تمام. هي ما فرقتش طبعا، لازم اغير الفاليو بتاعت التكتشر من هنا، او حاجه زي كده مثلا. جميل. هي بتدي فاريشن برضو للسيرفس هنا، ودي حاجه لذيذه. ممكن استخدم كمان تكتشر لنفس الاديتور. بالنسبه لدي ممكن نستخدم كمان جرانج ماب. قول مثلا 13. وطبعا هضطر ان انا اغير الاوباسيتي بتاعت التكتشر التانية كمان هنا زي ما انتم شايفين. زي ما انتم شايفين كده بقى في افكت لذيذ على السيرفس. طبعا زي اللي قبله انا هاجي على البيس كولر على الاوباسيتي بتاعته وهخليه حاجه زي 30، بحيث ان هو ما يبقاش مؤثر على السيرفس قوي كده زي ما كان موجود. يبقى هو بيدي فاريشن بس بسيط جدا. تمام. ممكن اخليه برضو مالتيبلاي، اعتقد كده احسن بكتير. طبعا الكالر فاريشن مش هيدي تأثير كبير جدا على السيرفس زي السيرفس ديتيلز اللي احنا هنعملهم قدام زي السكراتشز والايدج وير وكده. لحد دلوقتي احنا عملنا كالر فاريشن للسيرفس بالفيل وبالماسك اديتور. دلوقتي انا هعمل كمان كالر فاريشن، بس المرة دي هيبقى للامبيانت اوكلوجن. تمام. طبعا كالعادة هنشيل كل حاجة ونسيب الكالر. وبالنسبة لده انا هخليه دارك بلاك حاجة زي كده، لانه هيبقى في الامبيانت. طبعا معروف ان الاماكن اللي بتبقى فيها امبيانت في اي موديل بتبقى داركر، وده اللي انا هحاول نعمله باللاير ده. طبعا هدي لللاير بلاك ماسك، والبلاك ماسك ده هياخد جنريتور، والجنريتور هيبقى ماسك بيلدر. زي ما انتم شايفين اول ما حطيت الماسك بيلدر طبعا انا هحاول نغيره بحيث ان هو يشتغل في الامبيانت اوكلوجن.
هضغط الت وهاجي على الماسك زي كده عشان اشوف الماسك شغال ازاي، وهاجي على الامبيانت اوكلوجن اخليها 100%، هي اوريدي 100%. تمام. تمام، اعتقد هو الامبيانت شغال تمام، وبيأثر كمان على الايدج، على الايدجز بطريقة حلوة برضو. اعتقد انا هسيب الماسك بيلدر زي ما هو كده، بس الماتيريال عايزة تبقى مثلا حاجة زي كده، وعايز اديله رفنس واخلي الرفنس 1 بحيث ان هو يبقى حاجة زي ديرت للسيرفس. هو طبعا انا هزود ديرت بعدين، بس دي حاجة زي ديرت بدائي كده. تمام. وطبعا اللاير قوي جدا، هضطر ان انا اقلله حبة زي ما عملت اللي قبله، وهاجي على الاوباسيتي بتاعته وهخليها حاجة زي 50. تمام، ممكن اقللها حبة كمان، او تعالى ما نروح على الماسك بيلدر وهقلله واخليه مثلا 50. كده احسن. تمام، هو الايفكت عاجبني جدا بالنسبة للحاجة زي ديرت مثلا في الامبيانت اوكلوجن، وطبعا انا هضيف ديرت بعدين. تمام، اعتقد كده خلصت الفاريشن. وبالنسبة لدول كده، دول اللايرز دولت الكالر بتوعنا. اسلكت كل اللايرز ديت، اسلكت اول واحد وشيفت سلكت الاخير وكنترول جي عشان احطهم في فولدر واحد واسميهم color. كده انا خلصت اللاير بتاع الكالر. دي بالنسبه لي حاجه زي الكالر او زي بيس كالر، يعني الناس بتيجي تستخدم بيس كالر للموديل، بيبقى بيس كالر واحد وبعد كده بيحط فوق بقى الديتيلز وكده. بالنسبه لي انا بحب استخدم كذا كالر فاريشن، بيخلي السيرفس احسن. يعني اوريدي الماتيريال شكلها حلو، طبعا انا هغيرها اكتر بحيث ان احنا نوصل للماتيريال اللي هو السلاح اللي تم استخدامه كتير، سلاح مثلا تم استخدامه في الحرب او حاجه زي كده. فكبدايه لسلاح تم استخدامه كتير، فدي حاجه حلوه. انا عايز بس اجي على البيس لاير اللي هو الاولي خالص وهديله فلتر، واعتقد كلنا عارفين ان احنا لازم نستخدم الميتال فينيش. زي ما انتم شايفين ادى بعد كويس للماتيريال بتاعه الحديد، واعتقد دي حاجه حلوه. اللي انا عايز اضيفه للموديل هو الشيبد ايدجز، لاير اسمه الشيبد ايدجز، بنستخدمه كتير وهو بيدي للايدجز كده تأثير حلو. في ناس تانية برضو بتستخدم الايدج وير، اعتقد انا هستخدمه برضو، بس خلينا دلوقتي نعمل نيو لاير، نيو فيل لاير، واسميه شيبد ايدجز، وهخلي الكالر بتاعه فاتح حبة عن اللايرز اللي قبله، حاجة زي كده مثلا. الميتاليك هيبقى 1 والرفنس هيبقى حاجة زي 0.5، مش عارف، ممكن اغير الميتاليك بعدين. بالنسبة لده هديله طبعا بلاك ماسك، وهيبقى جنريتور ماسك اديتور. هضغط الت وهروح للماسك نشوف الماسك عامل ازاي. طبعا هضطر ان انا اغير حبة في الماسك عشان اوصل للايفكت اللي انا عايزه. هغير الجلوبال بالانس واخليه حاجة زي كده، والجلوبال كونتراست حاجة زي كده مثلا، بحيث ان هو يأثر على الايدجز بس زي ما انتم شايفين كده. وطبعا هو ليه تأثير على الايدجز، يعني دلوقتي حالا هيبقى ليه تأثير على الايدجز كده، بس انا عايزه يبقى مأثر على الايدجز وفيها حبة زي سكراتشز كده. فهديله ماب، اعتقد هتبقى كلاودز ماب. هعمل سيرش على كلاودز وهاخد الماب دي احطها في التكشر الاولى. طبعا مش هيبقى ليها تأثير الا لما ازود الاوباسيتي بتاعت التكشر الاولى في الاديتور. هروح على الماسك، اضغط الت واروح للماسك ونشوف التأثير بتاعها هنا. اعتقد حاجة زي كده مثلا. تمام، اخلي الاوباسيتي فول
وكده تمام. هو ده الايفكت اللي انا عايزه. اعتقد كمان ممكن اروح للماسك اديتور، وبالنسبه للكيرفيتشر اوباسيتي ازود الكيرفيتشر اوباسيتي حبه، يعني مش قوي، حاجه زي كده. كده انا اديت افكت الايدجز انها متاثره، حاجه زي مثلا الايدجز اتخبطت كتير او حاجه زي كده فخدت الافكت ده. اعتقد الكولر عايز يتغير حبه، حاجه زي كده مثلا. تمام. وهغير بلند مود بتاع الكولر وهخليه لينير دوج، لانه بيفرق جدا. طبعا بعد ما غيرته اعتقد انا هضطر ان انا اغير الكولر. تمام، حاجه زي كده. اعتقد كده احسن بكتير. كده الايدجز فعلا معمول لها شيبد. انا مش شايف كويس بسبب الريزولوشن، اعتقد انا محتاج اني اعلي الريزولوشن حبه، اخليه 2K. تمام، كده احسن بكتير. طبعا زي ما انتم شايفين ده التأثير بتاع اللاير ده. اعتقد انا ممكن تمام كده تمام جدا. بس الرفنس في حاجة عايز اغيرها. اعتقد مثلا لو رحت للرفنس channel ممكن اخلي الرفنس 50 في الاوباسيتي بتاعته، بحيث ان هو ما يأثرش على السيرفس اوي كده. اعتقد كده احسن بكتير. وخلوني كمان اجي على التكستشر سيت، هعمل ريموف للبادي والسكوب، بس هخفيهم عشان اشوف كويس. واعتقد الماتيريال لحد دلوقتي شكلها جميل جدا. خلونا نعمل سيف على كده عشان البروجكت ما يروحش طبعا. واعتقد انا هعمل له سيف على سطح المكتب هنا R700.